بسم الله الرحمن الرحيم. المقابلة كانت difficile، après حنا trois défaites خسرنا والاخر كان حتم علينا باش نديرو نتيجة. هذا مع فريق منظم اللي راه motivé، ربح الموب وجابني من ليسبون، ماشي ساهله. الحمد لله حنا كانت علينا pression كبيرة parce que لو كان خسرنا quatrième match كانت تأزم شوية الاوضاع والاخر، والحمد لله كنا رجال في ال terrain والاخر، ربي وفقنا. كيفاش l'équipe غليزان، كيفاش شفتها انت الموضوع؟ l'équipe غليزان l'équipe اللي طلعت nationale une، normalement الشعب تاعهم normalement كان ما قدروش ميجان ولا ما قايسوش ولا ما وكانوا يلعبوا بالشعب، كانوا partie واحدة اخرى كانوا يربحونا بنتيجة الاخر. تسمى هادو الشباب اللي يصبروا عليهم والاخر ما يديروش غلطه تاع هاد الفرقة اللي يصبروا عليها والاخر، parce que تكونت غير هذا العام. انا نطلب منهم اللي يوقفوا معاهم وما يديروش هذا تاع العنف والاخر منا، parce que ال joueur ماذا به يلعب مع les supporters تاعه. شكرا. bonne chance.